دكتور رعد محمود التل، أستاذ الاقتصاد في الجامعة الأردنية، مرحبا بكما. دكتور رعد، أبدأ معك بالحديث عن هذه الحملة الاقتصادية وهذه الحرب كما اسمها الرئيس الأمريكي الاقتصادية على طهران. ما الذي يختلف فيها عن ما كان يفرض سابقا من حصار على طهران؟ هنالك دعوة للحلفاء وهنالك تهديد للدول. ما الذي سيجري فعليا حينما يقول الرئيس الأمريكي المطارات، الأسواق والتجارة؟ ما الذي سيجري وكيف ستفرض الولايات المتحدة هذه العقوبات وهذا الحصار؟ شكرا. النقطة الأساسية هنا أن الولايات المتحدة لا تتحدث فقط عن عقوبات على إيران، بل عن عزل اقتصادي شامل، أي أن الهدف هو تضييق قدرة إيران على التصدير النفط، على إجراء أي تحويلات مالية، على الحصول على أي سلعة أو تكنولوجيا أو استخدام دول وسيطة حتى تقوم، دعنا نقول، بالالتفاف على العقوبات. نحن أمام اليوم انتقال من سياسة العقوبات على إيران إلى محاولة فرض عقوبة على شبكة العلاقات الاقتصادية التي تسمح لإيران بالبقاء داخل الاقتصاد العالمي أطول وقت ممكن. إذا كانت واشنطن ستعاقب الدول أو الشركات التي تتعامل مع طهران، بالتالي نحن لا نتحدث عن عقوبات أمريكية بالمعنى التقليدي، نحن نتحدث عن عقوبات بشكل مختلف جذريا. فمثلا أي شركة موجودة تتعامل اليوم، أو دولة تتعامل اليوم مع طهران، قد لا تكون خاضعة للقانون الأمريكي مباشرة، لكنها ستخشى فقدان الوصول إلى النظام المالي الأمريكي مثلا. هنا تتحول الولايات المتحدة من دولة تفرض عقوبات على طهران إلى دولة تستطيع التأثير في قرارات أطراف ثالثة. نعم. فبالتالي يعني لذلك هو أشار إلى الشركات وإلى المؤسسات المالية وموصفها بشريان الحياة، لكن ماذا عن المطارات؟ لماذا أيضا ذكر المطارات؟ وما هو دور باقي الدول في تنفيذ ذلك أو عدم تنفيذه؟ لأننا لم نتحدث عن تحالف أعلن بعد. جميل. هذا يفتح الباب لتساؤل كبير مثل ما تفضلت. هل تستطيع واشنطن فعلا أن تجبر كل الدول على وقف التعامل مع طهران؟ الولايات المتحدة صحيح تملك أدوات ضاغطة هائلة، خصوصا في الدولار والنظام المالي العالمي والأسواق الأمريكية وما إلى ذلك، لكن عمليا يصعب السيطرة الكاملة على التجارة العالمية. إيران لديها علاقات اقتصادية مع الصين، مع روسيا، دول أخرى، لديها منافذ متعددة. الصين تحديدا ستكون الاختبار الأكبر لهذه السياسة، لأنها من أهم المشترين النفط الإيراني. لذلك أرى أن نجاح الحصار الاقتصادي لن يقاس بقدرة واشنطن على معاقبة طهران فقط، إنما بقدرتها على منع طهران من العثور على بدائل اقتصادية مختلفة، وهذا فرق مهم وفرق أساسي وفرق كبير. طيب، في جزئية النفط والبيع، بيع النفط الإيراني وإيران، الصين أقصد هي أكبر مشتري لهذا النفط. بالنسبة لطهران، المدة التي باعت فيها نفطها لم تؤثر كثيرا كما يقول الرئيس ترامب في الأسواق. هل هذا الحصار، وإذا ما نجحت الولايات المتحدة في منع تصدير النفط فعليا الإيراني، سيؤثر على التضخم، على الأسعار خام برنت مثلا مستقبلا؟ جميل. شوف الهدف عزيز، الهدف الأساسي، الهدف الاقتصادي الأهم في هذا الإعلام من الرئيس ترامب في النهاية هو أن يحد من الإيرادات النفطية. إيران تستطيع واستطاعت أن تتحمل على مدار السنوات السابقة العقوبات، لكنها استطاعت أيضا أن تبيع النفط. لكن بهذه اللحظة انخفاض قدرة إيران على التصدير، وإذا ما أصبحت مضطرة للبيع بخصومات كبيرة، خلينا نحكي، فإن الدولة ستخسر
أهم مصدر من مصادر الإيرادات لها. بالتالي انخفاض صادرات النفط مع الضغط على العملة سوف يؤدي إلى الضغط على الأسعار، ترتفع التكاليف بالذات الواردات، يزداد التضخم، تنخفض القوة الشرائية. كل ذلك ضغوطات معيشية على المواطن وعلى الموازنة وعلى الاقتصاد هناك. بالتالي العقوبات النفطية لن تضرب قطاع النفط لوحده، بل سوف تضرب الاقتصاد الإيراني من خلال التضخم، من خلال الموازنة، من خلال المؤشرات الاقتصادية التي يعيش عليها المواطن الإيراني. ابقى معي دكتور رعد. بينما هو السؤال المهم، دعوني ألفت الانتباه إلى مفارقة اقتصادية مهمة. إذا ما نجحت الولايات المتحدة في تقليل صادرات النفط الإيرانية، فإنها قد تضطر إيران، قد تسبب ضرر لإيران، لكنها في الوقت نفسه قد ترفع أسعار النفط العالمية. بالتالي كلما أصبح الحصار أكثر نجاحا في خفض المعروض النفطي، أصبح تأثيره أكبر على أسعار النفط العالمية. وهذا يعني أن الحرب الاقتصادية قد تنتقل من إيران إلى المستهلك العالمي. أسعار النفط بالفعل موجات من التصاعد ومن الصعود والهبوط، وصل خام برنت لامس $120 وعاد وانخفض إلى 80 وعاد إلى $91. بالعودة إلى سؤالك، هل الحصار ممكن أن يؤدي إلى انهيار الاقتصاد الإيراني؟ أنا أعتقد هنا يجب أن لا نقع في المبالغة. العقوبات تستطيع إضعاف الاقتصاد بشدة، لكن لا تعني بالضرورة انهيار دولة مثل إيران المعتادة من ما يقارب 50 عام على الحصار وعلى التضييق. لا هو دكتور، هو ألف ذلك. يعني هو جيد إعادة تحوير السؤال لأننا في نفس السياق، لكن هو كان سؤالي مباشرا: هل من أبواب خلفية هذه المرة لنفهم يعني ما هو المختلف عما كان سابقا؟ نعم، أعود إلى المربع الأول. هذا حسب ما أعلن، وأتفق مع ضيفك الكريم أنه كثير مما أعلنه ترامب لم يقع على أرض الواقع كإجراء أو كحدث. هل بالنسبة لإيران هل هناك منافذ خلفية؟ أنا أعتقد هناك منافذ متعددة، خاصة مع استمرار العلاقات الدافئة والمميزة والداعمة ما بين العملاق الاقتصادي الصيني. إيران لديها خبرة طويلة في التعامل مع كل أشكال العقوبات، وقد تطورت خلال السنوات الماضية. نتحدث عن اقتصاديات الظل، عن شبكات تجارية غير مباشرة، عن شركات وسيطة متعددة، عن نظام دفوعات خارج الأنظمة العالمية، طرق دفع خارجية متعددة. لذلك هل السؤال الأساسي: هل تستطيع أمريكا أن تمضي قدما بهذا الشكل من العقوبات؟ أنا شخصيا إذا ما استمرت، إذا ما قرر الرئيس الأمريكي ذلك وحدث فعلا، سوف يحدث ضرر، لكن ليس بالصورة التي ينهار فيها اقتصاد مثل إيران أو طهران بشكل. دكتور رعد محمود التل، أستاذ الاقتصاد في الجامعة الأردنية، شكرا جزيلا لك. أشكر ضيفي في الاستوديو دكتور محمد الشرقاوي، أستاذ